إذا معنا اليوم امتحان 2020-2021 SMPCS1 l'examen de thermodynamique بالنسبة فاكولتي دي سيونس عين الشق. خلق متكون جوج تمارين نحاولو اليوم نديرو تصحيح ديال التمرين الأول. مزيان. à faible pression 1 mol d'un gaz obéi A عطاونا الديريفي ديال P par rapport V l'expression ديالها وعطاونا l'expression أيضا ديال الديريفي ديال P par rapport T. دونك من هنا كنعرفو عندنا دو فاريابل لي هما V T avec A ou B ou R sont des constants positifs. On a trois questions. Première question qui est établir l'expression de la différentielle dP de la pression en fonction de dt et dV. Deuxième question qui voulait montrer qu'après intégration, l'équation d'état de ce gaz s'écrit sous la forme PV égale RT fois 1 plus A sur V. On a déjà خدمنا l'équation d'état وخدمنا بالمراحل ديالها. دونك الثالث سؤال كيقول لنا on définit les coefficients thermoélastiques alpha P et bêta V excités par عطانا les relations ديالهم déterminer les coefficients excités et bêta V de ce gaz et en déduire à partir de la relation entre les coefficients thermoélastiques l'expression du coefficient alpha P. دونك ايضا ديجا دوينا على الكوفيسيون تيرمو الاستيك كيفاش نخدمو بهم. دونك كيبان لي التمرين تري فاسيل. المهم ان شاء الله نديرو تصحيح ونتمنى كلشي فهمو. اذا اول سؤال اللي سهل بزاف établir l'expression de la différentielle dP de la pression en fonction de dt et dv. دونك عندنا دو فاريابل اللي هما t و v وقرينا في الكورب اللي ديت بي على اي شكل كتكتب على ديريفي ديال بي بارابور v v variable ou t constant fois dv plus dérivé ديال p par rapport t ou v constant fois dt. دونك هاد الشيء عاطينو لينا الديريفي عاطيهم لينا في التمرين الوغ كيبقى غير نرومبلاسيهم. دونك dérivé ديال p par rapport v اللي هو هذا موان rt sur v carré fois dv plus dérivé de p par rapport t r sur v1 plus a sur v fois dt. دونك تمرين السؤال الاول سهل. اذا جاني السؤال كيقول لنا montrer qu'après intégration l'équation d'état de ce gaz s'écrit sous la forme PV. دونك تاني سؤال نجبدو l'équation d'état ديال هاد الغاز s'écrit sous la forme PV égale RT 1 plus AV. مزيان. الوغ اول حاجه باش نجبدو ليكواسيون ديتا خاصنا نعرفو بلي هاد ديال بي ايت اون ديفيرونسيال توتال اكزاكت. دونك يمكن لينا دابا نجبدو ليكواسيون ديتا. الوغ اول حاجه كنسوبوزيو بلي واحد الفاريابل من هادو بلي راه كونستون دونك تي ولا في كونستون بحال دونك انا اون سوبوز كو on pose que v égale constant, donc dérivé ديال شي constant égale 0. donc det v égale 0. donc det v égale 0. donc det p شنو كتساوي لنا في هاد الحاله؟ دونك غتساوي لنا هي r sur v1 plus a sur v fois dt. donc det v égale 0 هادشي كامل مشى. الوغ ندخلو لانتيغرال هنا ولانتيغرال هنا. الوغ هنا تعطينا b. الوغ لانتيغرال هنا بارابور دي تي شنو غيعطينا؟ هي r t sur v 1 plus a sur v. دونك لانتيغرال هنا ساهل. دونك بلوس كوا واحد لا كونستون بارابور في اللي افترضناها بلي راه كتساوي كونستون. دونك دابا شنو غنديرو؟ تاني حاجه كنديريفيو بار هادشي كامل بارابور في. دونك ديريفي ديال بي بارابور في شنو غتعطينا؟ هادشي صعيب ماشي صعيبه ولكن غنشرو. الوغ تعطينا هنا ار تي سور في فواحد بلس ار تي سور في فوا ا سور في تعطينا هي ار تي ا سور في كاري. دونك ديريفي ديال هادي شنو تعطينا؟ هي موان ار تي سور في كاري. حنا كنديريفيو غير في بلس. الوغ عندك هنا في القاعده واحد موان بويسونس غيطلع ار تي ا سور في 2 بلس 1 هي 3 في لا بويسونس 3. هاد لي ديريفي ديجا خدمناهم بزاف مغاديش نلقاو فيهم مشكل. بلس سي بريم ديال في ايغال كوا؟ الوغ ديريفي ديال بي بارابور في كتساوي لينا هادشي. دونك تعطينا هي موان ار تي سيغ في كاري ايضا غنشرو لنا. دونك تعطينا هي موان 2 ا ار تي سيغ في على بويسونس 3. دونك كاين واحد الاختزال
ديما كيكون واحد الاختزال اللي ما كانش عارف راسك راك غلط. دونك كاين واحد الاختزال. دونك سي بريم ديال في ايكال كوا زيرو. دونك سي ديال في ايكال كونستون. كونستون سما انا كا. اذا هاد كا باش غنجبدوها بلا لوا دو ليميت ديجا دوينا عليه لا لوا دو ليميت ووريناكم كاع لي كا اللي كاينين مزيان. دونك on détermine la constante K par la loi du limite de gaz parfait. مزيان. دونك عندك هنا بي بارابور شنو بارابور في و تي. دونك بي غتمشي لزيرو و في كتمشي لانفيني. دونك عندك هنا الليميت ديال بي كتمشي لزيرو و في كتمشي لانفيني. هادشي كامل اش كنديرو باش نجبدو ديك لا كونستون. دونك عندك هنا لقينا قبل بي كتساوي ار تي سيغ في ان بلس ا سيغ في بلس واحد لا كونستون. هي كتمشي لقينا اخر حاجه. هنا غادي نعوض هنا بكا. دونك داكشي اللي كاين مزيان. الوغ بي غتمشي لزيرو. دونك شي حاجه على لانفيني غتمشي لزيرو. دونك كا ايكال كوا ايكال زيرو. اذا كا كتساوي زيرو. الوغ هاد لا كونستون ديال في اللي كنقلبو عليها كتساوي زيرو. الوغ شنو تبقى لينا بي ايكال ار تي سيغ في ان بلس ا سيغ في. دونك حنا اش كنقلبو على بي في. دونك هاد في غطلع عندنا غتساوي لنا بي في ايكال ار تي. دونك هادي هي ليكواسيون ديتا ديال شنو ديال هاد الغاز هي هادي. دونك مزيان. اذا ثالث سؤال كيقول لنا ديتيرميني لي كوفيسيون تيرمو الاستيك. لي كوفيسيون تيرمو الاستيك ديجا دوينا عليهم وخدمنا فيهم التمارين. دونك déterminer les coefficients xi t et bêta v de ce gaz, on déduire à partir de la relation entre les coefficients thermoélastiques l'expression de coefficient alpha t. دونك هاد السؤال التمرين كامل ساهل ولا ساهل بزاف. دونك عطاونا لي غولاسيون تاع الفا بي و بيتا في كسي تي عطاونا في التمرين. الوغ troisième question كيقول لنا نجبدو اول حاجه كسيليتي. الوغ كسيليتي شنو كتساوي لينا هي موان ان سيغ في فوا شنو فوا ديريفي ديال في بارابور بي و تي مالا تتبقى كونستون. دونك اول حاجه نجبدو كسيليتي. اذا تساوي موان ان سيغ في. شناهي في عندنا واحد دونك شناهي في غنخليوه في بوحدها هنا. دونك بي تمشي لجهه الاخرى تساوي لنا ار تي سيغ بي في ان بلس ا سيغ في. دونك هادشي كامل خاصو ديريفا بارابور بي. دونك موان ان سيغ في فوا ديريفي ديال هادشي كامل بارابور بي. دونك شنو تعطينا تعطيني موان ار تي ديجا درنا ديريفي بحالو موان ار تي بي كاري ان بلس ا سيغ في. الوغ غادي نشرو تعطينا موان ان سيغ في في داك الشيء الاخر تعطينا هي ار تي سيغ في بي كاري 1 بلس ا سيغ في. مزيان. دونك عندنا حنا غاز بارفي. دونك نقدرو نستعملو هاد العلاقة بي في ايكال ان ار تي. دونك ان ما عندناش ولا كتساوي يمكن ان. دونك بي في ايكال كوا ار تي. مزيان. الوغ شنو غادي نجي نعوضو هنا غادي نعوضوها في بي فهاد في ار تي سيغ بي كاري ار تي سيغ بي في ان بلس ا سيغ في. دونك هنا كاين بزاف ديال الاختزال. عندك اختزال هنا بي مع البريسيون. الوغ شنو ار تي مع هذا. الوغ غتبقى لينا ان سيغ بي ان بلس ا سيغ في. دونك هادي هي كسي الي تي. دونك تاني حاجه نجبدو بيتا في. الوغ بيتا في ايكال ان سيغ لا بريسيون فوا ديريفي ديال بي بارابور تي و في كونستون.
الوغ تعطينا 1 سور بي. الوغ بي شنو كتساوي لينا اللي هي ار تي سور في. الوغ في تمشي جهه الاخرى تبقى لينا هي نديري برابور بي. الوغ ار تي سور في 1 بلس ا سور في. دونك عفوا عندكم واحد ديريفي ديال تي. الوغ ديريفي ديال تي هنا شنو غتبقى حتى تمشي لواحد. دونك 1 سور انشر ديريج بي في 1 plus A sur V. Donc PV égale quoi? Pardon, ما كايناش ديريفيناها. دونك غتعطينا هي R sur PV égale RT. تاعنا كاز بار فين نقدرو نستعملو العلاقة ديالنا A sur V. دونك هادشي باش نسهلو ليكسبرسيون. الوغ R ما R مشات غتبقى لينا 1 sur T تو A plus A sur V. دونك هادي هي بيتا V. إذا شنو باقي لينا دابا؟ on déduire à partir de la relation entre les coefficients thermoélastiques l'expression de coefficient alpha p. donc l'expression ديال alpha p كيفاش غنجبدوه؟ alors اش كتقول لنا العلاقه؟ on sait que alpha p égale p fois delta v xilité. donc هاد العلاقه كاينه في الكور ديجا درناها حتى هي. alors عندك كل حاجه نحطوها بلاصتها. donc alpha p égale P fois delta V 1 sur T 1 plus A sur V fois xilité 1 sur P 1 plus A sur V. دونك اشنو غتساوي لينا؟ P مع هاد P غتمشي. دونك غتبقى لنا 1 sur T هادي في هادي تساوي لنا 1 plus A sur V au carré. دونك هادي هي ألفا P. إذا جبدنا ألفا بي دلالات اكسيليتي و بيلتا في. التمرين الأول تري فاسيل. دونك إن شاء الله بقى التمرين الثاني إن شاء الله نديرو في شي لايف ولا فيديو. وبالتوفيق للجميع.